تعال احكيني جوا. هي شو بدك تتركني فل؟ عم يشتغل بغل هون، شو اسمه؟ بغل؟ شو اسمه يا اخي؟ شو اسمه؟ شو بعرف؟ بدر. بدر، تعال شوي. ولا انت ثروتك كلها قد ايه؟ شو ثروة؟ قد ايه معك؟ انا اذا بتنفضني ما بينزل مني 1000. حصير ينزل منك قرب. جايب لك مشروع مأزل. شو؟ الله يسترني. يعني مشروع. تعال يا ابو شو بدك؟ قلت لك عندي مشروع حيكب لك مصاري الدنيا. حيكب لي؟ بده يكب لي ورده او اسد؟ معلم، مشروع كيف ما برامج، انت ونايم بفوت عليك مصاري، انت ونايم بيجيك ارباح، ما في، ما بتدفع راس مال. اوف، شو تبييض؟ بيجيك ارباح، بس تربح. ارباح يعني ولا ارباع؟ لحتى افهم. ارباح، ارباح، تربح. مش بدك مصاري انت؟ إيه. ما بدك تصير من هول اللي معهم سيارات وموسيك هرلك؟ موسيك شو؟ هرلك، هذا اللي له اسمها هارلي خيي، حرقت اخت الاسم انت. ايه، اللي له دركسيون عالي. باع الوكالة على فكرة. ايه، بتعمل وكالة. بتسجل دغري. بتسجل دغري؟ ايه، مشروع ما بيخطر على بال الجن الاخضر الاحمر. يا خيي. الازرق. يا خيي، ركز بملافظك، شو بدك؟ قول خيي ابو البوس ما بيخدم. انت بيطلع منك خدمة؟ بس تركني هيك شو نص ساعة. اتركك شي نص، ضلني مدور الفيديو نص ساعة يعني انت لحتى تفكر، ما فهمت. فكر يا اخي. فكرها بلحظتها، ما انت بيطلع انت كتير فوقس، بيطلع معك دغري. بدي افكر لك بمشروع. هلا جايبني من هونيك لتفكر لي بمشروع على اساس تطالع معك المشروع. بدي افكر لك بمشروع يفوت لك مصاري. اخي ما بدي يفوت لي مصاري. يضر مصاري يا اخي. يطلع معي مشروع. شو تشتغل بالكلسات؟ شو بيطلع لي ريحه هيدا؟ طلع مصاري على الريحة. مشاريعك زفت انت. تشتغل بالاندومي؟ شو كاري يعني؟ شو بشتغل كاري بقلبها؟ خيي شو بدك مني؟ جايبني خليني فل، بدي اروح نام. انا شايفك والله شفقان عليك. يا خي ما تشفق علي، انا بشفق على حالي. طيب انا بقول لك شغله، تشتغل بالالات الحاسبة؟ انا نفسي اشتغل بالالات الحادة لحتى شيلك عن عليقك وتحل عني بقى. شو بدي بالالات الحاسبة؟ اي محل، في محل ما في بقلبه آلة حاسبة؟ لا. عين عليك. طلع المشروع. خير ان شاء الله. اغلب الموظفين يعني مثل اللي عندي مثلا ما لهم خلاق يشتغلوا. اللي عندك موظفين؟ باثنين. ما شاء الله. هون اللي قبلي يقعدوا بلا معاش يشتغلوا باكلهم. كلهم ما لهم خلاق ينظفون، انت شو بتعمل؟ شركة تنظيف آلات حاسبة. كيف؟ بصير نجيب ما هي محرمة مثلا. وسبيرتو. ايه رس مالك محرمة. هاي مثل اللي ما استعملها ابوك هذيك الليلة وجيت انت. وسبيرتو. بتمسح. وساعتها بصير بوفر من سبيرتو، ببزق وبمسح. ايه ببزق ولزق. طفي الفيديو لانه هو ما في فكرة اصلا.